صارت سوزان ما شاء الله عليها، يعني أنا من المفروض أخلي الشجرة قبل يومين ثلاثة، لأنه يعني ما راح تبقي كل شيء سوزي من الشجرة، بس ما يخالف. هاي شنو؟ من رخصتك. تعالوا خل اشوفكم هاي الاشياء اللي هنا ضاعش قد حلوة. شوفوا جمال سوزي. سوزي شوفي، عافية. باعوا مثلا هاي، احنا بعدنا الكوشات ما مكمليهم كلهم. باعوا هاي الكوشة ايش قد حلوة، هاي مع الباب، ها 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 راح تشلعها. شوفوا هذني الكوابه، شوفوا هاي ايش قد حلوة. يلا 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 يلا، عافية. انا وقعت الثريا علي. خل اشوفكم هسه هذني، اذا ممكن المصور يتقرب. مثلا هذا لثمته سوزي كسرته، بس باعوا ايش قد حلوين. اذا اقدر اقرب، باعوا الجمال، يخبلون.